السلام عليكم. هذا اختبار ماكينة الحامل الصينية أنداليا على ميج الغاز ثاني أكسيد الكربون. هنا فقط صاحب سلك الفلكسكور القديم اللي كان موجود في خرطوم الميج. هنا عندنا بكرة 1 ملي، ووزن هذه البكرة هو كيلوغرام واحد. طبعا البكرة هذه هي بكرة 5 كيلو، لكن الشركة حاطة عليها كيلو واحد، واللي خلى المكان مزحوم أثناء عملية التركيب. وبالتأكيد بعد ما تخلص سواء مقطع فيديو أو الشغل اللي تسويه يخطر على بالك فكرة ثانية في عملية التركيب تكون أسهل وأفضل. وكذلك فيها بكرة ثانية اللي هي 0.8 ملي. شريت البكرتين بس علشان أختبر 1 ملي وكذلك 0.8 على هذه الماكينة، وأشوف وش الأفضل قبل ما أطلب البكرة الكبيرة اللي هي 5 كيلو. على العموم بعد ما جربت البكرتين 1 ملي 0.8 ملي، اتضح لي من أنه 0.8 ملي هي الأفضل على هذه الماكينة، وأصلا كان مكتوب حتى على الماكينة من أنه 0.8 ملي هو اللي يستخدم في وضعية ثاني أكسيد الكربون، بينما الفلكس كور يستخدم 1 ملي لهذه الماكينة. هنا فقط سحب السلك من خلال خرطوم الميج وتركيب فوهة مسدس الميج، والفوهة هذه 1 ملي أو ملي واحد. طبعا هنا عندنا المنظم، هذا منظم صناعة صينية موجود على أمازون أمريكا. المنظم واجهتني فيه مشكلة، وهو اللي تقريبا أخر المقطع شوي. المنظم الأول طلبته من علي إكسبرس، ووصل إلا أنه المنظم طلع ما يركب على صمام الأسطوانة اللي موجودة عندي، لأنه الأسطوانات أعتقد بالسوق السعودي هي كلها أمريكية، فالمعيار الأمريكي في المنظمات هو اللي يركب على الأسطوانات في السوق السعودي. المنظم الصيني طلبته من علي إكسبرس ما كان يركب، وأعتقد من واحدة من الأسباب أنه المقياس اللي يتبعونه الصينيين هو المقياس المتري أو مليمتر، خصوصا في سنة المنظم، بينما الأسطوانة اللي عندي مثل ما قلت هي صناعة أمريكية، لذلك المعيار الأمريكي اللي هو الإمباير أو المعيار الإمبراطوري هو اللي يركب على هذه الأسطوانة، اللي هو الإنش، فتحة السنة تكون بالإنش. طبعا هنا نزع ما تبقى من الغلاف الأبيض اللي كان موجود على صمام الأسطوانة، وتفريغ شوي من الغاز عشان نطرد أي تراب كان موجود فيها. طبعا الأسطوانة وصلت وكان عليها غلاف أبيض مشابه لأسطوانات غاز الطبخ، مغلف صمام الأسطوانة بغلاف أبيض. مثل ما قلت لي التأخير كان تقريبا مدة شهر في ترجيع المنظم الأول قبل ما يتم إرجاع الأموال للحساب طلب المنظم الثاني من أمازون أمريكا. مع العلم من أنه بعد فترة من طلب هذا المنظم من أمازون، بدأ علي إكسبرس يقترح المنظم اللي يركب على صمام هذه الأسطوانة، وهو اللي المعيار الأمريكي. كان قيمة هذا المنظم على أمازون أمريكا تقريبا 180 ريال، بينما على علي إكسبرس نفس المنظم نفس الصورة نفس كل شيء ب80 ريال، تقريبا كان 100 ريال. طبعا هذه أول فتحة للأسطوانة بعد محاولة تركيب المنظم الصيني اللي كان رافض أنه يركب على صمام أسطوانة. بالنسبة للضغط داخل الأسطوانة، أول قراءة من المنظم الصيني كان 1000 PSI، وضغط منخفض بالنسبة لأسطوانة بهذا الحجم، بينما كان الضغط هنا 600 PSI. وللمعلومية هذا كان في الصباح وكان الجو بارد، يبدو الغاز كان في تجمد، بينما في وقت سابق عندما كنت أحاول أركب المنظم الصيني كان الجو في سخونة شوي. تذكرون الأيام الماضية كان فيه كان تجي فترة يكون فيها أمطار، ويجي بعدها الجو يكون بارد،
في أوقات يكون الجو حار. هنا فقط اختبار تسرب الغاز. قبل شوي رجعت شديت المنظم إنه كان في تنسيم تقدر تسمعه بسبب الضغط المهول داخل الأسطوانة، وبعد تأكد أنه يعني ما في أي تهريب للغاز يفضل إنك يعني تحط الصابون على جميع أجزاء المنظم عشان بس تتأكد. وهنا تركيب الخراطيم. هاي الخراطيم اللي جت مع الماكينة اللي باللون الأزرق. طبعا هذه مؤقتا بس خلال الفترة الحالية. في المستقبل إن شاء الله راح نحط الشبك السريع والفصل السريع، لأنك تحتاج الشبك السريع والفصل السريع. هنا عندنا الفتحة اللي في الأسفل هي مخصصة للميج، بينما الفتحة اللي في الأعلى مخصصة للبلازما. طبعا هذه أول تشغيلة واختبار سريع. وهنا أحاول إني أوزن الغاز وش أفضل كم لتر في الدقيقة أحتاج علشان يكون يعني ما في هدر للغاز، بنفس الوقت يكون كافي إنه يغطي بركة اللحام من الهواء المحيط. هنا أعتقد إني رفعت تدفق الهواء إلى 15 لتر في الدقيقة، قبل ما أرجع وأنزله في وقت لاحق إلى تقريبا 8 أو 10 لترات في الدقيقة. أيضا هنا كنت أغير في الأمبير باستمرار عشان أخذ فكرة عن مدى حجم اللحام. وهنا اللي رجعت تدفق الغاز إلى تقريبا 10 لترات في الدقيقة. هنا اختبار الفعلي بعد التجارب الأولى. هنا عندنا لحام زاوية 6 ملي، صاجة 6 ملي أو مبسط 6 ملي. هنا السحبة الأولى كانت تقريبا على 70 أمبير، ما كان جيد صراحة، بينما السحبة الثانية كانت على 85 أمبير. قبل ما أرجع وأعدل الأمبير إلى زدته إلى 95 أمبير. وأيضا هنا رجعت زدت الأمبير إلى 120 أمبير، قبل ما أرجع وأزيده في آخر سحبة إلى 140 أمبير، فقط عشان أخذ فكرة عن تلحيم سماكة 6 ملي. وهنا عندنا نتيجة اختبار الزاوية. 120 وال140 هو الأفضل في سماكة 6 ملي. هنا عندنا الأوفرلاب أو فوق بعض. هنا في البداية كان الأمبير على 60. نعم كان على 60. برضو ما كان جيد صراحة. وهنا زدت الأمبير إلى 70 أمبير.
أما السحبة الثالثة فكانت على 80 أمبير، واللي بعدها كانت على 90 أمبير، قبل ما أرجع وأزيد آخر سحبة على 110 أمبير. أيضا من عيوب هذه الماكينة أنك ما تقدر تعدل في سرعة تدفق السلك الخارجي من ماكينة اللحام نفسها، بالإضافة إلى أنه الفولتية أيضا ما تقدر تغيرها وتعدل عليها. لذلك أنت راح تعتمد بشكل رئيسي على برمجة الماكينة نفسها من خلال ضبط الأمبير فقط. فاللي لاحظته أنه لما تزيد الأمبير يزيد سرعة تدفق السلك، وأيضا من خبرتي المتواضعة أعتقد أنه أيضا الفولتية يتم زيادتها بزيادة الأمبير. وكان ودي أعرف صراحة نسبة الأمبير بالنسبة للفولتية وكذلك سرعة تدفق السلك، لكن هذه من ضمن الأشياء اللي ما تقدر تحددها، أو أنه فقط تعتمد على برمجة الماكينة نفسها. ومثل هذا الشيء أمر متوقع في المعدات اللي تجيك 2 في 1 أو أكثر، وكذلك سعر الآلة، بالإضافة إلى أنه الوضعيات المتعددة الموجودة عليها. بينما هنا عندنا اختبار ثالث وهو لزاوية، وهنا تركت الصدى على الحديد، تعمدت إني ما أشيله. هنا في البداية كان الأمبير على 70، والسحبة الثانية كان الأمبير على 85 أمبير. بينما السحبة الثالثة كانت على 95 أمبير. أما بالنسبة للسحبة الرابعة والأخيرة فكانت على 115 أمبير. وهنا تركيب بكرة اللحام الثانية مقاس 0.8 ملي. لكن قبل ما نركب البكرة لازم نشيل اللي هي برضه بكرة السلك. لازم نختار الخدود تبع 0.8 ملي. وهنا تغيير فوهة مسدس المج من 1 ملي إلى 0.8 ملي على حسب قياس سماكة السلك المج اللي ركبناه للتو. وهنا تأخذ فكرة عن تدفق ثاني أكسيد الكربون، وهو 10 لترات في الدقيقة. بعد يحطه على 8
ولكن أنا خليتها على 10 أمبيرات. وهنا نتائج الاختبارات، هنا المسطح، وهنا عندنا المبسط، وهنا عندنا الزاوية اللي تم إزالة الصدى عنها، وهنا الزاوية اللي تركت الصدى عليها. طيب يا شباب، قبل شوي كنت أسوي اختبارات، لكن الكاميرا كانت طافية. زدت الأمبير إلى 250، يعني يمكنها تصل إلى 270، لكن زدت 250. بعد ما زدت 250 فجأة طفت الماكينة، فقلت خربت يعني الماكينة. أول شي سويته، رحت طفيت زر الباور حق الماكينة ورجعت شغلتها، لكن ما اشتغلت. بعد كذا رحت لما القاطع حق الطبلون، قلت يمكن فصل القاطع لأنها 250 أمبير، لأنه القاطع ما فصل، كلها أون. بعد كذا يعني قلت الكهرباء طفى مثلا، فرحت لما المشب وشغلت اللمبات في المشب فاشتغل، يعني في كهرباء. بعد كذا رجعت شبكت التوصيلة، لأن التوصيلة ما كانت اللمبات الحمراء هذه تولع. فبعد ما جربت أشبك الماكينة مباشرة بالفيش اللي بالجدر بدون التوصيلة، اشتغلت. بعد كذا ركزت على التوصيلة بما أنها هي اللي ما تشتغل، فتحتها فحصت الأسلاك هنية إلا أنها مشبوكة، ما في سلك منفصل. بعد كذا يعني خطر على بالي اختبار الفيوز، كنت يمكن الفيوز ضرب. فبعد ما اختبرت الفيوز، طلع الفيوز اللي في راس الفيش هو اللي فصل. الآن راح نركب فيوز ثاني ونجرب التوصيلة مرة ثانية، نشوف إذا تشتغل أو لا. لكن قبل ما نركب الفيوز الأفضل إن نفحصه نشوف هو سليم ولا. سليم الفيوز هنا، سليم هنا، هذا مش سليم. اشتغلت. الآن راح أرجع أعيد العملية، راح أحط الماكينة على 250 أمبير، وراح نرجع نجرب نشوف هل راح يخرب الفيوز مرة ثانية اللي موجود في راس التوصيلة أم لا. هذا الأمبير اللي كانت عليه ما كان 250، كان 255 قبل ما يفصل الفيوز تبع التوصيلة. الآن راح نجرب مرة ثانية نفس الوضعية. شايفين هذا اللي صار؟ هذا أخذ أقل من ثانية، مباشرة الفيوز في رأس التوصيلة يجاوب. فعلى أمبير مرتفع على العموم، يعني هذا أمبير أنت ما تحتاجه فعلا 250 أو 255 أمبير، لكن على 200 وأقل ما راح يفصل معك الفيوز. هذا كان 200 تقريبا، ففيوز التوصيلة ما يتحمل 255. على العموم ما راح أوصل إلى 255 عشان ألحم حديد. أغلب الحديد اللي ألحمه خفيف من 160 أمبير ونازل. هذا للمرة الثانية بعد ما حطينا فيوز ثاني، لكن هذه المرة ما راح نروح 255، راح نقلل الأمبير إلى خلينا نقول 200
هنخلي الامبير على 200. طبعا هنا بعد التجربة هنا نلاحظ في البداية هذا اللي تقريبا 1 سنتي، هذا اللي فصل الفيوز في البداية عند تقريبا استمر 3 ثواني وبعد كذا فصل. هذا بعد كذا ركبنا الفيوز الثاني في راس التوصيلة وفصل هنا تقريبا استمر ثانية أو حتى أقل من ثانية، النقطة هذه اللي فوق هذا اللحام. بينما بعد ما حطينا الفيوز الثالث نزلنا الماكينة إلى 200 أمبير، هذا 200 أمبير وهذا 180، بينما هذا 160 الثالث. بعد كذا نزلت إلى 120، هذا 120 وهذا 110 وهذا 100 وهذا 90 أمبير. بينما هذا كان على 220 وهذا كان على 200 وهذا كان على 150. هنا عندنا الزاوية، هذا كان عند 200 ملي برضو، عفوا 200 أمبير. هذا كان عند 200 أمبير أيضا هذا كان عند 200 أمبير. طبعا مثل ما قلت يبدو لي منها ما تلحم سمكات عالية، حدها سمكات منخفضة، وأفضل أمبير فيها عند تقريبا 120 يكون أداءها ممتاز. هذه الصاجة اللي سمكتها أقل من نصف ملي، ما تشوف حاولت ألحمها لكن تثقب باستمرار. مع انه هنا نزلت الامبير الى اخر شيء اللي تستوعب الماكينة وهو 40 امبير، لانه لا يزال يثقب الصاج اقل من نصف ملي، تقريبا فاصلة 35 او 33 ملي، وسماكة جدا خفيفة. على العموم اغلب اللي راح الحمه راح يكون 1 ملي او ماكسيموم راح يكون 3 ملي اللي استخدمها انا عندي في الورشة اللي استخدمها انا الحديد. لذلك ان شاء الله ما راح يكون عندي مشكلة فيها، واذا ما قدرت الحم سمكات عالية راح استخدم الفلكس كور. وهنا بعض المشاريع اللي كنت أشتغل عليها أثناء تواجد الغاز. هذا تعزيز سلم، هذا سلم بالونه سويته، بعض الأشياء صورتها بعض الأشياء ما صورتها. هذه فصلات باب، خلعت من الباب أثناء ما ترك هذا الباب مفتوح أثناء تواجد هواء قوية، فخلعت الهواء الفصلات من الباب. هذا الباب جدا خفيف وسماكته جدا خفيفة، لو تحاول تلحمه بوضعية ستيك راح يكون جدا صعبة، لكن مثل هذه الحالات وجود المج جدا مريح. يعني شكل اللحام ما هو جميل، لكن المهم انه يمسك.